السلام عليكم ورحمة الله. معكم هادي نوع فيديو جديدة. هاد لا فيديو غادي يكون على لي ديبلوم بريفي و داك التخابيق اللي كنطيحو فيه ولا كيطيحو فيه لي زيتيديون ملي تيبغيو يقراو ديبلوم بريفي، نوطامون هاديك اكريديتي باغ ليتا او ريكونو ايكيفالون. بزاف ديال الناس قراو ديبلوم بريفي وسالاو، وملي تيمشيو يبغيو يكملوا مثلا ماستر بوبليك تيقولوا لهم لا سمح لنا الدبلوم ديالك انت راه ما غير معترف به، اولا يلاه باغي يختار وقال لك مني كنمشي ما عرفتش الدبلوم اللي خصني نختار باش يكون معترف به في الدوله. اللي خاصك تعرف هو ان في لي ديبلوم بريفي في لي زيكول بريفي كاينين جوج ديال لي تيب دو ديبلوم. كاينين لو ديبلوم اكريديتي باغ ليتا وكاين لو ديبلوم ريكونو باغ ليتا. بيان سور كاين اختلاف. اكريديتي باغ ليتا ولا تيقولوا ليها معتمد من طرف الدوله، كتلقاها كاشي في لي زافيش بوبليسيتير، كتلقاها كاشي في لافيش اللي كتكون معلقه، دوك اللوحات الاشهاريه اللي تيكونوا معلقين فوق المدرسه، طبوعه كبيره معتمد من طرف الدوله. اشنو كتعني هذا الاعتماد من طرف الدوله؟ كتعني اسيدي بان هذيك المدرسه مرخص لها انها تعطي دي ديبلوم. اول حاجه. ثاني حاجه ان دوك لي ديبلوم اللي كاينين فيها يقدروا يكونوا ماشي كاملين، ولكن فيها بعض الدبلومات اللي كتستوفي الشروط وكتجاوب على دفاتر التحملات اللي حطها الدوله باش هذيك لا فورماسيون تقدر تكون معتمده. ما فهمتينيش وتلفتي ليا؟ تري بيان. باش مثلا نعطيو ان ديبلوم ديال كوميرس ماركتينغ كاين واحد الشروط خصهم يتوفروا، واحد لو فوليوم اورير وواحد لي موديول خاصهم يكونوا. دونك المدرسه كتوجد هذاك لو بروغرام، هذاك لو فوليوم اورير وهذوك لي ماتيير، وكتدفع لا دوموند داكريديتاسيون للدوله. الدوله ملي كتقارن، يعني ملي كنقول الدوله صافي دير الوزاره الوصيه اللي هي وزاره التربيه الوطنيه والتمويل المهني والبحث العلمي، كتقارن دفاتر التحملات مع داكشي اللي معطيها من طرف هذيك المؤسسه ديك المدرسه، وكتبني عليه باش تعطي الاعتماد او لا. صافي دير ملي تنقول لك اكريديتي باغ ليتا صافي دير ان هذا راه ماشي مول الزريعه افيك تو مي ريسبي، راه ايكول سوبيريور كتعطي دي ديبلوم لي فورماسيون ديالهم بحال لي فورماسيون لا فورماسيون ديال لو كونتوني كيستوفي الشروط ديال الكونتوني اللي كاين في المدارس اللي هي ديبلوم ديالها 100% بوبليك. تري بيان. يعني هاد الدبلوم هذا اللي هو اكريديتي باغ ليتا صافي دير انه ديبلوم كيخول ليك انك تكمل الدراسه ديالك في البريفي، وفي الخدمه تقلب على الخدمه ديالك في لو سيكتور بريفي. بالنسبه لو ديبلوم ريكونو ايكيفالون، لو ديبلوم ريكونو ايكيفالون هو ديبلوم مطابق للدبلوم اللي كاين في المؤسسات ديال الدوله، لي زيتابليسمون بوبليك، بحال اللي كاين في لو ان سي جي، بحال اللي كاين في ليسكو، بحال اللي كاين في لي فاكولتي. دونك ملي كتاخذ باك بلس 5 في ايكول اللي هي ريكونو باغ ليتا، راه ملي كتاخذ داك لو ديبلوم كدوموندي ليكيفالونس، كتدفعوا الوزاره وكدوموندي ليكيفالونس وكيخرجوا لك ليكيفالونس، وممكن انك تدفع به لا فونكسيون بوبليك. ولا رديتي البال في لي زوفر ديال لا فونكسيون بوبليك شنو تيكتبوا لك؟ ديبلوم باك بلس 5 في لا فاكولتي ولا في لي زيكول بوبليك ou un diplôme reconnu équivalent. Ça veut dire chez école اللي عندها la reconnaissance، chez école اللي هي الدبلوم ديالها reconnu équivalent من طرف الدوله. بيان سور هادو اللي عندهم لي زيكول اللي عندهم ليكيفالونس كتكون لو كو ديال لا فورماسيون ديالهم غالي اكثر من لي زيكول اكريديتي، و كيكونوا قلال، هما كاينين قلال، هما دي زيكول اللي هما معروفين ومعدودين، وكيف ما قلت تيكون لو كو ديالهم تري شير بارابور لي زيكول الاخرين. دونك دابا فهمنا عندنا جوج ديال لي تيب دو ديبلوم ملي كنبغيو نديرو فورماسيون بريفي. كاين الاكريديتي باغ ليطا اللي هو الاغلبيه كيسحب لهم بانه راه ملي غيسالي راه هذاك الدبلوم بحال الدبلوم اللي خداه صاحبو اللي قرا في الدوله. لا ماشي بحال هذاك ديبلوم معترف به، صافي ديال انه ديبلوم عنده قيمه ديال ديبلوم في التجاره، ولا ديبلوم في لا جيستيون، ولا ديبلوم في المحاسبه او في الماليه، ولكن راه غير معترف به من طرف الدوله. ومني تكملوا وتاخذوا ان شاء الله ما تجيش عندنا ودوموندي لينا ليكيفالونس. بالنسبه للدبلوم ريكونو ايكيفالون
سي فري هو ان ديبلوم ملي كتسالي كدوموندي ليكيفالونس وكيولي بحالو بحال الدبلوم ديال لي زيتابليسمون 100% بوبليك، يعني تخدم به في لا فونكسيون بوبليك، تكمل به الا كان هو ليسونس تكمل به ماستر في البوبليك، ولا كان هو ماستر تكمل به دكتوراه في البوبليك. دونك نتمنى انني نكون جاوبت على هاد لا كيستيون مزيان، وغادي تعرف ان شاء الله الا كنتي كتفكر انك تكمل لي زيتود ديالك في لي زيتابليسمون بريفي غتكون تعرف اشنو تختار، وما يجيوش يكتبوا عليك لي كوميرسيو، حيت هما تيكونوا عندهم دي كوميرسيو اللي تيبيعوا لي فورماسيون يقول لك هذا ديبلوم معترف به من طرف الدوله، وراه تيقول لك ديك معترف به من طرف الدوله بواحد الطريقه وكيدمجها في هذا كيدمجها في الحوار، وانت ما كتلقاش الفرصه انك تسولو. علاش؟ حيت هو مفوغمي في هذه القضيه هذه وغادي يقنعك. انا دابا عطيتك لي زيليمون دو ريبونس. عندك اسيدي ريكونو ايكيفالون، عندك اكريديتي. بغيتي ديبلوم بحال ديال البوبليك غتخلص بالزيت مي غتاخذ ان ديبلوم ريكونو ايكيفالون. بغيتي شويه كاين لو ديبلوم اكريديتي بار ليتا. بيان سور الا كان شي ايكول ماشي اكريديتي راه داك الدبلوم اللي عندك بحال ما قريتي بحال حتى شي حاجه، هي مجرد ورقه مجرد كرتونه ما تنفعك في حتى شي حاجه. دونك جو فو سويت بوكو دو كوراج ونتلاقاو ان شاء الله في لا بروشين فيديو.